اسمع اللي غادي جاي عن الطبيب. اسمع الكنز والفوائد ديال الماء ديال الشعير مغلي. الا تبعتي هاد الطريقه اللي غادي نعطيك ديال الشعير، نسى جميع الامراض والسموم اللي عندك في الجسم، مثل هشاشه العظام او بومزوي او البواسير او اي واحد عنده الغاز في المصران، او لا عندك الحجر في الكلاوي، او لا ضعف في المناعه، او لا التهاب الاعصاب. المهم كيغسل جميع الامراض والسموم اللي عندك في البطن. وراه الرسول عليه الصلاه والسلام كان اي واحد كيمرض كيدير ليه الطريقه ديال الشعير، وسبحان الله العظيم كيتشافى في البلاصه. غادي تاخذ واحد شويه ديال الشعير وغادي تزيدوه ايطرو ديال الماء وغادي تحطوه فوق البوطه يتغلى لمده ديال 5 دقائق. من بعد غادي تصفيو داك الماء من الشعير وغادي تاخذوا داك الماء غادي ديروه في شي قرعه وغادي تبقاو تشربوا كل نهار كاس منه كل صباح على الريق. اي غادي تبقاو تشربوا كاس ديال الماء ديال الشعير كل صباح قبل الفطور على الريق لمده ديال 15 يوم، وشوفوا المعجزه سبحان الله العظيم اللي غادي تطرى معاكم. كاع دوك الامراض اللي كنتي كتعاني منهم غادي يختفوا بحال الا كنتي غير كتضحك. راه ما كندويش من فراغ، راه بالتجربه جربوها وتفكروني. لان الرسول عليه الصلاه والسلام في ذاك الزمان كان اي واحد كيمرض كياخذ غير واحد البرمه ديال الماء وكيدير فيها واحد شويه ديال الشعير وكيغليهم، من بعد كيصفيهم وكيعطيه منه كاس كما قلت لكم، وسبحان الله العظيم كيتشافى في البلاصه. حتى لهنا غادي نقول لكم هذه المعلومه ما بغيتهاش توقف عندكم، حيت بزاف ديال الناس كيعانيو في صمت، وهذه المعلومه راه كل ما استفدتي منها وفتي بها الناس اللي عزاز عليك راه عندك اجر كبير عند الله عز وجل، لان الرسول عليه الصلاه والسلام قال الدال على الخير كفاعله. ونتلاقاو ان شاء الله في معلومه جديده في الفيديو الجاي، والسلام عليكم.